كمان طلاب وما معنا مصاري. صندوق واسع. انا بحب صندوق. هاي لارا. لارا قولي hi للكاميرا. hi. ما فيها تمام. قربي عندي كان. هيدي لارا، نزيه وراها، نوطي لارا تشوف لارا. hi، شو هالذل، شو هالذل. لا لا، رايحين على تاج مول. We're just told we're not allowed to film here. There's no good. لبنان ما في ورد بيطلب مي، الورد بيبقى سكوت. إذا بس ايدي شوي شوي عالسكت بيموت. ما في ورد بيطلب. هاي لأهل لبنان، تعالوا عندي، تعالوا. كم واحد من خمسة؟ راح يرجع. يتحدى ويلا ويلا اللي ناوي قاتل. يلا وبزتها بتلاقي ممدوح شو بدرك الشاي مشف والختيانة مرفوعة. من قلبي وعاطفتي وحناني مش رح تفضي لحسين السلماني. يا يا رئيس الجمهورية قلبي. We're walking down the road of Jordan right now. Oh my god. Oh my god, we decided to run away from the hotel, so we're going to a place where actually Nazih proposed and he doesn't know where it is either, so... I'm using Google Maps, He's using Google Maps through his camera. I have no idea how. So this is awkward. But في وحدة اجت قالت لي صورني صورة، هي أردنية، قمت صورتها صورة وأعطيتها التليفون، رجعت لها إياه. بتقلي حلوة الصورة. هلا أول مرة أنا ما سمعتها شو قالت، قمت قلت لها شو؟ قمت قالت لي حلوة الصورة، بشعة الصورة، بشعة الصورة مش حلوة. قمت قلت لها قالت لي عن جد؟ هي عندهم الاه is ايه. ففكرتني عم اقول لها انه ايه انت بشعة. فصدمت هيك، انفجرت عيونها، طلعت فيها قلت لها كل عين واحدة عم تقول لها انه هي بشعة. طلعت فيها انا انه شو قلت غلط انا هلا؟ قمت قالت لي عم تقول لي بشعة، عم لها لا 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 قصدي انه ايه عرفتك. قلت لي okay. I found some subliminal messages. A rainbow with a unicorn. شو قصدهم؟ شو عم تعمل انت مبسوط؟ Oh my god. امشي امشي مجرستنا. جايين من لبنان لنجيب déodorant. Déodorant. احسن ما تجيب اللي وراك. شو في وراي؟ قد ايه صاروا هول هون؟ قد ايه حقها هيدي يا العلبة كلها 6 point؟ عبير قد ايه حقها هيدي؟ 6 point 6.20. ايه شو؟ شو لا لا قد ايه حقها؟ Jordanian. 6.20 دينار جورداني. إلها ساعة بتقلنا انه مثلا let's say هيدي 5، هي 5 دينار هون، هي بتقول 5 Jordan، 5 أردني. ليكي هيدي شو هي؟ شو صغيرة، أول مرة بشوف منها. How many pussies ها؟ لا شو بدي أعرف شو. How flexi comfort ها. حبيبي صغار ونايمين. شو هون؟ هيدي يمكن أول ما تبلغ البنت. هيدي ال first period. First period. عن جد شو أنا مصدومة، يعني أنتم معكم حق تصدموا. We got these. Dramatic scene يعني ولا كيف؟ Dramatic scene. نبي. طب انه try me، بس how am I supposed to try you? Hard to get. Hard to get. Try me هونيك خيي بال column ال aisle تبع ال condoms مش هون. كل عن جد وحياة الله كلهم. Try again. انه كيف how am I supposed to try it عن جد؟ على فكرة مأكول هيك عنا؟ ليش تحرك؟ مأكول. Who ate you? Shopping with a girl ما بتزبط. اللي ساعة بعيط لها. معيط لها يا زلمة، معيط لها. ما يلا تعال. فزعتها. مش حلوة؟ فكرت بدك وين وين ما في صوت، ما في. بلا حلوة ريحتها بلا. دخلك نزيه؟ ما كيف بدك تجيبها؟ شو بدي اعمل؟ ما كيف بدك تجيبها؟ جيبها؟ ايه العبير خيي بدهاش تفل؟ عم يعمل shopping معها. كحيت معها انا. ما بدك؟ امشي. ما تطلعي لا شمال ولا يمين. Shit. بس البرنيج جايبته لا تدفع. تطلعي لا شمال ولا يمين، امشي. فتنا على هالسوبر ماركت عم نجيب اغراض، العبير قررت تجيب vernis. So جبنا هال vernis وعلى اساس رحنا حسبنا وخلص بدنا نظهر. هلا عندهم they have a system انه بتحط كل اغراضك على الباب، ما فيك تفوتهم معك لجوا. So that's what we did. That's number one. Okay. Number two. لما نحن وظاهرين بدنا نروح نجيب اغراضنا، قال لا بدكم تلفوا اللفة كلها، بدكم تروحوا عند ال exit وبعدين بدكم تفوتوا على ال entrance مرة ثانية يعني. لحتى تاخذوا اغراضكم. Okay. هلا ما علينا، رحنا فتنا عملنا هالشيء، قام واحدة فجأة بيجي لعنا زلمة. ثلاثة؟ لحقونا انه تعالوا معنا please. طلعنا نحن انه شو بدكم، شو في؟ تعالوا معنا، بعدين فوتونا على اوضة كثير صغيرة وكلها كلها كاميرات. كاميرات، ايه. اوضة صغيرة وسكروا الباب. وسكروا الباب. يا عمي شو في؟ فكرت شي سفارة. على فكرة، على فكرة أنا فكرت بركي لأنه صورنا هيدي ال vernis حقها دينار واحد. 1 Jordan، 1 Jordan. دينار جورداني خلص. مهم، ف رح فتنا لجوا، صار يفرجينا بالكاميرات، قال لي انا، قال انا عملت شيء. شكك فيك مش فيني اول شيء انا شو عملت؟ انا ما عملت شيء. انت المهم المهم قعد يفتش على الكاميرات لإلي. قعد لا قبل قال لك شو جبتي معك؟ قام قلتي له vernis. قال لي وين الفاتورة؟ نحن ما جبنا فاتورة، كله دينار واحد، شو بدنا بالفاتوره؟ راح جوزيف ليجيب الفاتورة من عند الكاشير. منيح انه قالوا لي اكلوا، هو ما بعرف شو. قالنا انه انتم اخذتوا شيء، سرقتوا شيء، انه حطيتوه بجيبتكم وما دفعتوا حقه. So قلنا له طب فرجينا شو جب، شو سرقنا. صار يدور بهالكاميرات، يدور بهالكاميرات، ونحن مثل السطلين كنا عم نتصرف جوا. في فيديو قال انا كسرت الدنيا جوا. هلا هلا you'll probably see it بال vlog somewhere. كيف بدي اخذ الفيديو؟ كنا كثير عم نصور جوا وعم نهبلها جوا. فاتهمنا انه نحن سرقنا vernis، وبالكاميرات literally it doesn't show انه سرقنا شيء، it doesn't show at all anything. نطرنا شي 5 دقائق و10 دقائق. ايه بس قول له انت انه شافك عم تاكل شيء فقال لك لك كنا بالسوبر ماركت قبل، اشتريت، انا عندي قروش بدي اخلص منهم، so اشتريت Skittles. Okay، وعم باكلها على الطريق. فتنا على هالمحل انه مش حوقف اكلها، حضل اكمل عم باكلها، يعني مش حكبها. So الممنوع، لانه الممنوع هون ناكل شيء بالمحل. So ما بعرف هلا هال system غريب. ففكرني انه انا اخذتها سرقتها من ال shelf وعم باكلها بالهيدا. So we were accused انه we were shoplifting. vernis حقه دينار واحد، 1 Jordan. 30 نص Jordans. Oh my God, oh my God. يلا ورجينا، ناطرينك. نحن ناطرين. انا استفزني اكثر شيء، بس قال لي انه انا حق علي وانا سرقت، وانا انه ما جبت شيء، عم بتصور كنت بس كل الوقت. خلينا نحن we're heading back to the hotel. Oh my God. I'm so tired. اولا اخذونا التحقيق من يلا. Who was shoplifting؟ نزيه. نزيه was shoplifting. قلم حمرا، قلم حمرا، بدي قلم حمرا انا. عن جد اهضم صار معنا هيدا الشيء. حلو، اشياء بنتذكرها حلوة. We're not، على فكرة we're not mad at all, we're just لا عن جد مسلسلات. على فكرة ايه، حسيت حالي بفيلم اكشن، فيلم اكشن. يا رب. يا عمي روح. انا قلت حيفتشنا او شيء. You know when you have those little signs that says in case of fire don't use the elevator? Well, Jordan took it to the next level. In case of fire, لا سمح الله.